عدد ديال الناس عندهم الكمانجه ولكن كتزنزن. ومناش كتزنزن؟ هذاك الشيء علاش كنا درنا واحد الفيديو، واحد العدد ما فهمش هذاك الفيديو. مناش؟ من هاد ال chevalet او الحمار او الفرس. هنا كيكون المشكل ديال لانه ما محطوطش ميت. باش تشوفوا الطريقة الصحيحة كيفاش تركب ال chevalet ديالك وما يكونش عنده شي مشكل، يعني يكون عاض في الصدر ديال الكمانجه ديالك. تقدر كاع تشريها جديدة وتلقى فيها هذا المشكل، ولكن الا تبعتي معايا هذاك الفيديو اللي حطيت وغادي تلقاه في اول تعليق، غادي تشوف الخطوات اللي غادي تمشي معاهم تدريجيا وما غاديش يبقى عندك هذا المشكل. وكان معكم الدكتور الالات الموسيقيه.